خواتي ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي ان شاء الله غادي يكون لا سويت تاع لا كوريكسيون دو ليكزامان دو فان فورماسيون اللي تحط بالنسبه لا فيليير électromécanique des systèmes automatisés. Donc si vous vous rappelez le sujet qu'un un monte charge. Donc c'est un système qui fait les hôpitaux par exemple. Donc le système normalement تحط ولا le sujet تحط pour un hôpital. Donc عندنا في هذا l'hôpital هذا la réception ou l'approvisionnement en médicaments et les plats de la cuisine qui يداروا في l'étage الاول. Une fois ils sont prêts, donc l'opérateur ou la personne qui se charge appuyer على le départ cycle هذاك l'approvisionnement ou la matière اللي بغينا تطلع suite لواحد لو cycle petite vitesse grande vitesse. دونك حتى توصل ليطاج الثاني. دونك اون فوا توصل ليطاج الثاني عندنا واحد لا لومب كي كلينيوت بان لا ماتيير الي لا. دونك كيجي لوبيراتور ولا تيجي لا بيرسون كي سوكيب كتاخذ لي برودوي وكتفرقهم على حساب لو بوزوان اللي عندنا في لوبيتال. دونك فوالا. دونك حنا كنا شفنا اونصومبل لا بارتي اوتوماتيك وكانت بقات لنا لا بارتي مانيوال. دونك هاد لو سوجي كيف تتشوفوا il comporte deux parties. دونك كاين عندنا دو بارتي، عندنا فيه مارش اوتوماتيك وعندنا فيه مارش مانيوال. لا مارش اوتوماتيك ديجا خدمناها، vous pouvez voir لا فيديو اللي دارت افون جوست افون هذا. وعندنا لا مارش مانيوال. دونك في لا مارش مانيوال شنو طلبوا منا؟ عطاونا le descriptif تاع la partie en marche manuelle. les mouvements se font en petite vitesse. donc la charge كتطلع juste en petite vitesse ou تتنزل juste en petite vitesse. le magasinier place le commutateur en position manuelle et dispose dans ce cas de deux boutons poussoirs à commande impulsionnelle M et D. donc M ça concerne la montée en petite vitesse ou D ça concerne la descente en petite vitesse, يعني vitesse. donc arrêt en cours de cycle. à tout moment une impulsion sur le bouton AT entraîne l'arrêt du cycle. une lumière H2 clignote ou là s'allume. donc هنا راه كنا ديجا درنا هاد لا بارتي في لو بلوك OB1. donc la partie تاع l'arrêt du cycle. donc بالنسبه la signalisation, un voyant lumineux HP indique la petite vitesse, un voyant lumineux HG indique la grande vitesse, ou un voyant lumineux H1 هو اللي كان في la partie automatique qui donc هنا غادي نشوفوا juste la marche manuelle. donc في la marche manuelle donc في la marche manuelle عندنا juste la petite vitesse وعندنا deux boutons poussoirs. donc غادي نمشي tout d'abord غنمشي le même programme اللي خدمت فيه ديجا في ستيب 7. donc si vous rappelez donc كنت سميتو مونت شارج اكزامان. donc كنا درنا فيه كلشي لا كونفيغوراسيون، كنا لونسينا لو غراف 7، كنا درنا لو طابلو منيمونيك. donc كلشي درناه وبدينا لا بروغراماسيون في لو كاي de charge. donc le bloc FB1 et après درنا لابيل تاع لو بلوك تاع لو غراف 7 في لو بلوك OB1. و لا ميم شوز درت باش نوريكم لو فونكسيونمون تاع لو بلوك فونكسيونيل. درت واحد FC1 pour faire clignoter une lampe في un graph 7. donc voilà. donc دابا غادي نكمل graph 7 ici. donc هنايا غادي نحاول نديزاكتيفي دونك خاصني ناكتيفي هاد القفل هذا اللي كاين ا غوش. غادي نمشي تو دابور غادي نلونسي. دونك نورمالمون غتكون عندي اون ديفيرجونس حيت او ديبار عندنا لو شوا، يا اما نختار مود اوتوماتيك يا اما نختار مود مانويل. دونك غادي ندير اون ديفيرجونس اون او اوفرير برانش اون او وغنجيبها من هاد البلاصه هادي. فوالا. دونك او ديبار عندنا او. فوالا. دونك من بعد غادي دونك او غادي نحط ايسي، يعني عندي المارش عندي جوج الحوايج. غادي ندير مارش اوتوماتيك مارش مانويل. دونك غندير مارش مانويل
وغادي ندير ديبار سيكل. دونك سي ان شوا اللي غيديرو لوبيراتور. دونك ديبار سيكل فوالا. دونك من بعد اون فوا كنديرو هاد لي دو، دونك عندنا لا شارج اللي غادي تطلع، يعني نورمالمون راها في لو بروميير ايطاج. دونك لاكسيون اللي غادي تجي جوست ابري سي لا مونتي، ولكن باش ندير لا مونتي خصني نزيد واحد وانا في لو كاي شارج. دونك سي ان بوطون بوسوار pour la montée. Donc هنايا غندير montée M. Voilà. Donc montée. من بعد غادي lancer une étape. Voilà, lancer une étape. Donc هاد l'étape هادي شنو غتكون فيها؟ c'est la montée en petite vitesse. Donc ما عندناش كاع du tout la montée en grande vitesse. Donc غندير ici ندير جوج لي زاكسيون، وهنايا غادي نسمي هادي غادي ندير فيها مونتي. دونك مونتي شارج بتيت فيتيس لي ميم اللي كنت لونسيت افون. فوالا. دونك غنديروها اكسيون نورمال و اون فوا غتكون لا مونتي اون بتيت فيتيس، عندنا لا سينياليزاسيون تاعها اللي هي اش بي. دونك هادشي كله راه كاين في لو كاي شارج. Donc HP. Voilà. Donc une fois غادي donc هنا ما كاينش ان شونجمون يعني تاع لا فيتيس. دونك دوكو غادي نبقاو غاديين في لا مونتي حتى نوصلوا لو كابتور هو ولا لو بوطون، على حساب شنو واش كابتور ولا بوطون، على حساب شنو داروا عندنا في لو كاي شارج. دونك غندير هو. une fois غنوصل هو، دونك سي لو ميم سيستيم. دونك شنو غادي يوقع؟ une fois غادي نوصلوا لو هو. دونك نورمالمون غنوصل له هو وعندي ليتاج، يعني خاصني نوصل رحنا وصلنا بليتو سي با لو هو، ولكن غنبقى غادي حتى نوصل ليتاج نون با لو هو، حيت on va pas changer la vitesse. دونك ليتاج 2. فوالا ليتاج 2. دونك حنا وصلنا ليتاج 2. دونك من اون فوا غنوصلوا ليتاج 2، دونك نورمالمون شنو عندنا لو ميم فونكسيونمون لالي. دونك هنا شنو اللي بغيت نوصل لكم، ان لا شارج كتطلع حتى تنوصلوا ليتاج. اون فوا كنوصلوا ليتاج نفس لو فونكسيونمون تاع يعني غيجي لوبيراتور غياخد لي ميديكامون ولا غياخد لي بلا كويزيني وغادي يفرقهم. دونك نفس لو فونكسيونمون هنا ما تقالش، ولكن خصنا نفهموه حنا من لو كاي شارج. دونك شنو غيكون عندي؟ هاد لا بارتي كامله هادي اللي خدمنا حنا، هادي غادي تكون حتى هي في المارش مانيوال. عاد اون فوا اون فا ساريتي، اون فوا غادي ينزل ولكن قبل ما ينزل خاصنا نوركو حنا على الدي باش ينزل. داكوغ. اون فوا غينزل او تيرم دو 6 secondes la cabine redescend au premier étage où le voyant s'allume lors de son arrivée. يعني نفس لو فونكسيونمون. دونك لا دونك انا غادي نرجع للبلوك، نرجع للاف سي 1 وغتشوفوا سي اون بروغراماسيون اون لادير اللي ديجا كنت بروغراميتها. دونك درت اشاك فوا مع ليتاب بيت ميموار. اون فوا كتخدم ليتاب كتخدم بيت ميموار كتشعل معاها لا لومب. دونك غتشعل لا لومب في المره الاولى 10 لي سكوند، غتشعل لا لومب الثانيه مره 10 لي سكوند، وفي المره الثالثه درت معاها واحد الجينيراتور دامبولسيون. فوالا. دونك هنايا ام 0.0 غتخدم هلا تخدم ليطاب، غتخدم هادي غتخدم لا لومب، غتخدم ليطاب غتخدم هادي غتخدم لا لومب، غتخدم ليطاب وغيكون عندي الجينيراتور دامبولسيون. دونك هنا غتولي تكلينيوتي شاك ايطاب. اون فوا كديزاكتيفا هذا كيديزاكتيفا معاها، لا ديزاكتيفات ليطاب غيديزاكتيفا هذا ainsi de suite. دونك هنايا باش ندير ان بتي جوست ان بتي رابيل. peut-être que حيت مازال ما مديكلاريش، حيت ما درتش. دونك جو في فوار شنو هو المشكل. دونك هنا ستيب 6 ستيب 5 ستيب 6 ستيب 7 معليش. دونك هنا ستيب نشوفوا هذه اللي درنا ستيب 14 ستيب
14. حيت هنا حتى في لي ترانزيسيون تيخليها ترانزيسيون 1. دونك سي اون ستيب وي. دونك صافي الا درت هنايا بالنسبه لا ترانزيسيون درت ترانزيسيون 15. معليش نشوف واش غيقبلها ولا لا. دونك هنايا الا درت ستيب 15 دونك غادي يعني نفس لا ديمارش. جو في فير نفس لا ديمارش اللي درنا بالنسبه لا لامب و ليطاج 2 بالنسبه لي زوبيراسيون اللي كيوقعوا في ليطاج 2. دونك هنايا من وراء هاد ستيب غادي لونسي ترانزيسيون. فوالا دونك اون فوا غنسالي غادي نلونسي لي زاكسيون. دونك غنعاود نفس هداكشي اللي درت قبل، غنعاودو نفس داكشي اللي درنا في ليطاج غادي نعاودوه. دونك غنديزاكتيفي. دونك هنا قلت غادي ندير بيت ميموار 0.0 مع اون اكسيون اللي هي نورمال. فوالا دونك هنايا غادي ندير نفس كيف قلت نفس البيت ميموار غادي غيخدم ليا لا لامب. دونك هنايا لو بلوك جو في فير ان ابل لو بلوك اف سي 1. دونك لا لامب غتخدم بوندون اون دوري دو 10 سكوند. فوالا دونك بوندون اون دوري دو 10 سكوند غنبدل غير لا باز دو طون. دونك 10 سكوند. فوالا هنايا ما كتبتش ما درتش ليطاج 2. دونك حنا وصلنا ليطاج 2. دونك غندير ترانزيسيون. فوالا l'étage 2, étage 2. Donc le bloc FC1. Donc غنجي ici. je ne sais pas علاش ما كيعيطش على لو بلوك. دونك n غادي ندير m 0.1. donc la même chose, on va appeler la lampe, on va appeler le bloc fonction fc1. bloc fonction fc1. je vais voir شنو هو le problème علاش ما كيديكلاراش. من بعد la lampe aussi elle va clignoter pendant 10 secondes اخرى. il va s'allumer pendant 10 secondes. donc غنبدل la base du temps. voilà 10 secondes. ومن بعد غندير n وغندير fc1 pardon غندير bit mémoire m02. فوالا نديرها ماجيسكول من الاحسن حيت كلشي درتو ماجيسكول. دونك فوالا وهنايا غادي نديرو لو بلوك. دونك ici fc1. دونك جو في فوار شنو هو لو بروبليم علاش كيبقى هذا لو بلوك هذا اون روج. فوالا دونك هنايا صافي سالينا. دونك لا لامب من وراها غادي نورمالمون غادي تبقى. دونك اون فوا كنوصلوا ل fc1 غتبقى لا لامب كي كلينيوت بوندون 10 سكوند. دونك انا زدت في لا دوري اللي عقلتو علاش باش يبان لينا لو فونكسيونمون كوريكت. دونك هنايا غادي ندير اون تمبوريزاسيون اوسي تاع 10 سكوند. تمبوريزاسيون تاع 10 سكوند نبدل لا باز دو طون. دونك تي كونترول الت ديز 10 سكوند. دونك هذا هو السانتاكس تاع لو طون.
دونك حنا تو تي بيان. اون فوا كلشي مزيان، يعني لا لامب يعني سالينا، دونك شنو غادي يوقع؟ نورمالمون غادي لا كابين غادي ولا لا شارج غادي تنزل، ولكن حنا قبل ما تنزل خاصنا نزيدو لو بوطون بوسوار ديسونت، يعني خاص لوبيراتور ياكتيفي لو بوطون بوسوار ديسونت، وعندنا اون ديسونت نورمال اون بتيت فيتيس. دونك غنجي هنايا وغادي ندير ديسونت، دونك غيبقى نازل اون بتيت فيتيس. فوالا دونك هنايا غندير لا ديسونت، فوالا دي. دونك من ورا دي غتولي عندي لاكسيون تاع لا كابين اللي غادي تنزل اون بتيت فيتيس، و ميم طون معاها لا سينياليزاسيون تاعها. دونك هنايا اكسيون نورمال، دونك غندير ديسونت شارج، فوالا بتيت فيتيس هي طلعت بتيت فيتيس، ومعاها لا سينياليزاسيون تاعها ان، دونك لا سينياليزاسيون سي اش بي. فوالا دونك غتبقى سينيالي حتى توصل ليطاج 1. ليطاج 1 فوالا. اون فوا كنوصلوا ليطاج 1 دونك نشوف شنو درنا دونك حتى وصلنا ليطاج 1. دونك اون فوا وصلنا ليطاج 1 دونك ما عطاوناش شي انفورماسيون، دونك ما عطاوناش واش لا لامب كتبقى شاعله ولا اون اطون حتى شحال لقيتها اللي كتبقى شاعله اون اطون واحد ان نوفو سيكل. دونك هنايا بقى شي شويه فاغ. دونك شنو غادي ندير بويسكو ليطاج 1 كنجمعوا به، دونك هانتوما لا لاحظتوا ليطاج 1 هاد لاكسيون هادي كنجمع بها، دونك غنشدها وندخلها ديريكتومون ايسي. دونك غندير فيرميتور، دونك هنايا ما كنتش نزيد هادوك ديريكتومون ندير فيرميتور برونش اون اي. دونك غنسوبريمي هذا، غنسوبريمي هادي، فوالا بويسكو هادشي معاود. دونك هنايا نون و نيميرو نو، دونك داكوغ دونك سي با غراف. غنشد هادو جوج غندير لهم سوبريمي، معليش. دونك هنايا وصلنا